الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. اليوم جيتكم فيديو جديد. هذا الفيديو اليوم دروك هذا شهر 11 شهر 12 وشهر واحد، هاد الايام كلشي ديال البرد، وجيتكم علاش لا كنعرف واحد الوصفه كتليق البرد، كتليق الزكام، كتليق الكحه، كتليق البرد ديال الصدر، كتليق. نتمناها تنال الاعجاب تاعكم، ونتمنى وديما خصني نكون عند حسن الظن ديالكم، ونكون في المستوى اللي كتبغوا. نتمنى هذا الفيديو تتبعوه من الاول حتى الاخر، راه فيه بزاف الفوائد، وتبارطاجوه. وجزاكم الله كل خيرا. غادي نعطيكم وصفه اليوم تاع الدراري الصغار، الوليدات الصغار اللي كيمرضوا بالزكام وهذا والبرد، الزكام والبرد والرواح، والاغلبيه كتشدهم ديك التحركيره، كيكون صدرهم عامر. والناس الكبار حتى هما كاين اللي كتكون فيه الكحه ديال كاين اللي كتكون فيه الكحه 6 شهور 7 شهور 8 شهور. هاد الوصفه غادي نعطيها لكم فعاله ومضمونه 100%، وما فيها حتى شي حاجه الا ما نفعتكم راه ما ضركم، ما غاديش تضركم، ومجربه ومؤكده. جربتها على مستوى الشخصي تاعي، وجربوا بنتي ديك النهار مرض ليها بالبرد، وكانت غديه كاع المستعجلات وقلتها ليها، وجاب ربي التيسير. ما نبخل عليكم حتى شي حاجه. تبعوا الفيديو من الاول حتى الاخر، وديروا لي لايك وبارطاجوا لي الفيديو. جزاكم الله كل خيرا. ما كندير حتى شي حاجه خايبه. يلا بقاو معايا نوريكم طريقه الاستعمال. هذا عندي كاس، هنا عندي هذا العبار ديال الناس الكبار، كاس تاع الماء الدافي. بسم الله توكلنا على الله. هذا ديال الناس الكبار، كاس ديال المناضه ما عامرش. هنا عندي فيه جوج عواشق سنيده. علاش تقولوا لي علاش ماشي العسل الحر او سنيده؟ هاد الوصفه حطوها كما هي، مالين السكر ممنوع عليهم. هذه فيها جوج عواشق تاع سنيده كبار. بسم الله. هذا غادي نصوبو، غادي نعطيه لواحد السيده ولدها مريض. داكشي اش قلت انا نشاركها معاكم. وغادي ديروا جوج ليمونه حامضه، ليمونه العصير ديال الليمونه حامضه. اللي بغا يعصروا في العصار يعصروا. هاد الليمونه غسلتها مزيان انا، تحمضت الله بالشبكه ديال الماعن، وصلتي ديال الصابونه بحال هكا، وتخلطوها بحال هكا تا يذوب داك السكر مزيان، وتشربوه. فيتامين سي راكم عرفتو مزيان، القلب مزيان كلشي. هاد الوصفه شربوها 3 المرات في النهار، مورا الفطور ومورا الغداء ومورا العشاء. الدراري الصغار الوليدات الصغار، هاد المعلقه الصغيره اللي دير لهم ديال السنيده. نجيب لكم العاشق، كاس صغير زعما. الدراري الصغار من عامين هكا، من الكاس ديال عامين قد هكا، الكاس ديال عامين قد هكا. غادي نعطيكم ديال عامين قد هكا، كاس ديال اتاي دوك الصغيورين. وغادي ديروا لهم هاد المعلقه الصغيره تاع سكر سنيده، والحامضه تكون حامضه صغيره، وإلا كانت كبيره يكون غير النص. حتى هما ثلاثه هاد الكيسان، النص الكتير في الكاس اللي ما عامرش، النص فيه اللي ما عامرش. غادي تعطوهم هاد الكويس مورا الفطور ومورا الغداء ومورا العشاء 3 المرات في النهار. اللي عنده البرد، اللي صدرو كيصفر ليه وعنده البرد، يعني زابرو البرد، غادي ديروا الزيت الروميه، ماشي الزيت البلديه، الزيت الروميه. الزيت البلديه كيضرب عليها البرد. غادي ديروا هكا، شوفوا المفاصل، هنا المفصل هكا، تشدوه هك بحال هكا هنا، والجهه الاخرى تاني هكا.
هادو لا الصغار ولا الكبار. هكا هنا تاني هاد المفصل تاني هكا هنا، هكا هنا. هنا ما ديروش ليه الضلوع تاني من هنا. استناو نطلع لكم. الضلوع من هنا الضلوع هكا من هنا تاني. هاد المفصل من هنا، المفصل كلشي هاد المفاصل هكا كيدهن بهم الزيت كامل، كيدور بهم. وهاد المفصل تاع هنا كلشي كيدور به الزيت. وهنا هاد الورك، هاد المفاصل ديال الورك حتى هما كاملين. الرجلين من هنا، المفاصل من هنا لتحت، الرجل من تحت من هنا صباع يدين هكا، صباع هكا الزيت هكا. يعني المفاصل كلشي ديروا الزيت الروميه، الزيت البلديه راه كيضرب عليها البرد. ديروا الزيت الروميه، الزيت البلديه راه كيضرب عليها البرد. والصدر من هنا، الصدر هنا ديروا فوطه في الماء الدافي تمسحوه مزيان من اللور ومن القدام ياكو باش يتحلوا المسام ديال الصدر. الا درتوه بلا فوطه ما مسحتوش، تدخلوا ولادكم لشي بيت وديروا تحت المنطقه. الدراري الصغار بزاف كيتخلقوا. هاد الايام مشيت انا ديك النهار المستعجلات لواحد الغرض بالليل، ولقيت كلشي الدراري الصغار تقريبا كلشي مخنوق. راه هاد الوصفه رائعه واكثر من رائعه. ديري فوطه في الماء الدافي هنا في الضلوع، هنا تحت الصدر وهنا الضلوع. راه كل واحد عارف الضلوع فين كاينين. الضلوع كاينين اللور وكاينين القدام. من تحت الحزام اللور والقدام. تكثري الزيت، تشدي فوطه ديريها في الماء الدافي، تمسحي الظهر من اللور، الضلوع من اللور ومن القدام، وتكثري الزيت وديري بحركه دائريه، وتلوي السلوفان وشدي الدري ولا البنيه وتنعس. ولا حتى شي واحد كبير يتغطى وينعس ويعرق، والصباح يصبح في الرحمه طاعه الله. اقسم بالله الا هذه الوصفه مجربه ومؤكده، ونتمنىها تنال الاعجاب تاعكم. راه شوفوا، راه قلت لكم الزيت الروميه ماشي الزيت البلديه. الزيت الروميه اللي ديروا تستعملوا. الزيت البلديه راه كيضرب عليها البرد. وصافي هذا الشيء المهم. انا كاع اللي عرفتها راه غادي نشاركها معكم، ما غاديش نبخل عليكم. الفيديو نال الاعجاب تاعكم. ها هو الكاس اللي صايب، ها هو غادي نلعب. واحد المره ولدها عنده 14 عام. هاني درتها لي هاد الوصفه واخا نهضر لكم عليها حتى هي رائعه واكثر من رائعه، وفيها بزاف الفوائد ومزيانه للزكام، للرواح، الكحه، داك الزبير البرد يضربك في الصدر. يعني راه وحق الله العظيم والو بواحد المكونات والو. كلشي عندنا في الدار، ما كاينش شي واحد اللي ما عندهش هاد المكونات في الدار. اقسم بالله العلي العظيم الا بالنسبه لي انا هادي بالنسبه ليا كنز. نتمنىكم كلشي تجربوها وكلشيكم ديروها. الله يحسن العوان الناس اللي ما عندهمش، راه عطيتكم وصفه مجربه ومؤكده، وما عمرني غنبخل عليكم بشي حاجه. والناس اللي كتصل بيا راه ما كنجاوبش مكالمه. اللي بغى شي حاجه يصيفط ليا في الواتساب وكندير التوصيل في كاش فلوس. الناس اللي كتقول لي كندير زعما التوصيل بحالي بحال الناس تيدوا لي، ما انا راه ما عنديش شركه توصيل. انا راه كنتعامل مع الناس شحال هذا من عام بهذه الطريقه. اللي بغى شي حاجه يصيفط ليا الفلوس ونصيفط ليه الدواء، لا داخل المغرب ولا خارج المغرب. اللي بغى شي حاجه من عندي مرحبا و6000 مرحبا. بغى عند شي واحد الله يسهل عليه. والناس اللي كتصل بيا كتقول لي بغيتك تهزي ليا الخط ولا ما عرفت شنو سميتو، راه انا ما كنديرش الشعواده. الله يهديكم الناس. راه انا حد الله ما بيني وبين الحرام، حد الله ما بيني وبين الحرام، حد الله ما بيني وبين الحرام. انا شي حاجه اللي حرمها الله راه ما كنديرهاش. كندير تداوي بالاعشاب. المهم كنا في موضوع ورجعنا في موضوع. ما تهدوش عليا. غير عصبتني واحد السيده اليوم قالت لي سميتو هاد الفيديو تبارطاجوه جزاكم الله كل خيرا. ماني التيك توك هاد الوصفه غادي تلقاو كملتها عندي في القناه. قناتي سميتها ام انس تداوي بالاعشاب الطبيعيه، والفيسبوك تاعي قناه ام انس متنوعه. يلا سيروا، راه الرواح والبرد والكحه واللي ضربوا البرد خرج من الحمام وبزاف الحوايج. هاد الوصفه راه جميع انواع البرد كتليق ليهم. والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته. مع لايف اخر ان شاء الله. يلا باي باي، مع السلامه. ما تنسونيش لايك وقولوا لي كي جاتكم في الوصفه، وقولوا لي في لي كومونتير. واللي جربها يقول لي اشنو دارت ليه. راه رائعه واكثر من رائعه. يلا لايك والبارطاج. وشكرا جزاكم الله كل خيرا يا اغلى متابعين على قلبي. يلا السلام عليكم.
تصبحوا على خير، والسلام عليكم، مع فيديو اخر ان شاء الله. يلا مع السلامه.